بعد من طراسي لا جوب ثورة دنوغا لاوني نتقندور ففيد نطراسي هاي لو كورساج. ثاقيد لا لين ديبول، ثاقيد لا لين ديبول نخدم ادنيني 22. سي ان اكزومبل 22 هاد نصوب 22 نخدم لا ليني دو بواترين، نخدم لا ليني دو بواترين سي ليبول الا ذا لا طاي نخدم 40 ديال الكاياكينو نخدمها 40 مي لا ميزور هاكي تتمخلف. سي ليبول الماد لا طاي تتمخلف على حساب التور دو بواترين، زمرات تيلي 40 زمرات تيلي 38 لما زمرات الحقها مات 45 على حساب لا بواترين نتمطوث باسكو القيسني غافيد نطف سياكيد نعدي في لابواترين الماده دونك تمخلف ما الا لا بواترين مقرض دونك لا ميزور هاكي اتمغور كايني داكي سيسيان الماده كي طفا 40 ثورة سرسا كل ميزور ينو داكي ساعه لا ليني لونكولور نستخدمها 7 الطراسيغ لونكولور ينو هكاكي طراسيغ تاكاكي بصح كون نمثي كل يوث تطراسي ماشي هو زعما تطراسيغ اغوندي زعما تطراسيغ في كل يوث ماشي تبغى لونكولور ينس دي الموديل هاكي كاين يخدم تاكاكي داكي دي ليبول صوباد 1.5 ليبول خدمها 14 الطراسيغ اون ليني ما داكي 14 داكي الطراسيغ لي مونشور داكي غتفر لو تور دو بواترين ديفيزيو اون 4 باغ اكزومبل ما الا لا بواترين تسعة 20 100 نخدم داكي 25 نعملو شوط اللي تاع القيس الخياطه نخدم ابيبري 28 كنا نمشي كل يوث على حساب القيسينس. ومن بعد الطراسيغ لي مونشور انا ماداكي لاطاي كيف مثلا ناد لاطاي نخمسي لا جوب 100 دونك 25 بلس 1 لا فالور دو كوتور داكي نعملو لا فالور دي بانس دونك ابيبري مايلا 25 بلس 1 سنتيمتر فالور دو كوتور 26 بلس 3 سنتيمتر de la valeur des pinces donc 29. ثورا كون نمشي كل يوم تخدم القيسينس هاد نطراسي لا ليني ني سيسيا على ما لاطاي داكي توجور ادنا لي 4 سنتيمتر واش نخدم هكاكي ça c'est un exemple كل يوث تدم لي ميزورينس بون هاد عاوده داكي خط الكتف داكي خط الصدر داكي خط الحزام لا طاي الحزام نديرو هنا 7 سنتيمتر في رقبة 7 سنتيمتر ونرسمو الرقبة تاعنا كل وحدة كيفاه تقدري ترسميها اروندي ولا في ولا كل وحدة كيفاه تحب الرقبة تكون. في الكتف هبط من لا ليني في خط الكتف نهبط 1.5 سنتيمتر ونرسم ليبول تاعي درت لها 14 سنتيمتر هنا درت 28 دورة الصدر
مقسومة على 4 زائد حق الخياطة وحق شوية اللي تاع هنا. في لاطاي كيف لاطاي نقسموها على 4 ونزيدو حق لي بانس وحق الخياطة. نرسمو لابانس تاعنا. لابانس نقيسو من الوسط السياقي على ماذا دقيق 10 سنتيمتر 10 سنتيمتر، ونرسمو الميليو دو لابانس، منتصف لابانس. لابانس قلنا نديرو لها 3 سنتيمتر، اي 1.5 منا 1.5 منا، ونرسمو لابانس. ونديرو لابانس في من الجهة الاخرى تاع الامام، ومن بعد نقصوه. هنا 40 سنتيمتر ونزيدو لها 2 سنتيمتر حق الخياطة، 1 ولا 2 سنتيمتر حق الخياطة. باش نقلو لابانس من هنا للجهة الأخرى نديرو هكا، نكرونطيو هنا نديرو هذه النقطة باش تبان لنا من هنا، ومن بعد نرسمو لابانس هما هكا. هذا الأمام. مايلة للضو أفيد نجزم كيف نتساد الدوفون. هذا ندم لو دوفون نبلاصي في الكاغوض نا في الكتان كيف نطراسي كيف اما نطراسي من الدوفون، نطراسي ذاكي لونكولور دا شو ما تبغى تتخمم كيف نتات للضو ياكل دوفون، سينو نقسم شويه هكاكي ذاكي داليمت شويط 2 ناقص 3 سنتيمتر هكا ذاكي. دي ليبول هذا ليمت 2 ناقص 3 سنتيمتر، هتديسيني في ليبول وتديسيني في لونكولو لي مونشور، هتتبعم كيف لو ريست دو باترون هتتبعم كيف هتتبعم ميم لابانس تطراسي كيف لابانس داس دي الميليو ابارتير الميليو دو دونا الميليو دو دوفون طراسيم لابانس دا شو ذي الضو اتيلي غتزيفت شويه داكي نخدماس 12 تصاوبتي دني غارز قلين لا لونغور لابانس كيل دوفون 12 سنتيمتر. فين الضو تصغلف شويه نخدم 18 الماد 20 فينا للضو. ما الا لي 2 سنتيمتر كي ناخ 3 يرني غداكي ايغار باش ما نخيض لا غوب ني وتروح راه غير دفير باسكو طاسي دي تشكتاين لي غوب ما تلس لا غوب تروحو غير دفير ايغار ما الا نجزمد واكي لو دوفون كيف نتساد للضو دونك لا فالور كي تخوص
توجور تخاصا لا فالور هاكي ومن بعد جب ثاقندور تجبد غير دفير تحوصد اماكن تخنقيكم. سي بور سا اسنانو كينيرني غاس 3 سنتيمتر على ماد 4 زعما صانوض على ماد 4 سنتيمتر. فوالا توجور نطراسي لابانس ناد ثاقي 9 12 سنتيمتر ثاقي 9 بيبراي 18 فينا البدو 9 18 غتنطراسي. نعاود الجهة هنا كاكيا ميم ديال الكتانه كاع خدمت باش هاد نقلم في لابانس سي الجهه ياكي عفايض باش داسنت كيف او ميم نيفو. فوالا وفي نيزم نورمال. غاجا طاجمه تسوغ. قلت بالنسبه للظهر نطراسيوه كيما الامام الرقبه كيف واذا حبيتي ديري الرقبه كيف ولا نقصي لها شويه. هنا تزيدي 3 à 4 سنتيمتر ومن بعد تراسي الباترون تاعك نورمال وتراسي لابانس. قلت لابانس عندها في الامام 2 سنتيمتر في الخلف عندها 18 سنتيمتر. بالنسبه ل 4 سنتيمتر هادو باش لا غوب ما تروحش للخلف درت زياده هنا باش لا غوب ما تروحش للخلف. ومن بعد نقصو لو موديل هذا الخلف. المراحل هادو كامل نطبقوها فوق القماش. مايله لامونش نخدم خمغاس نكيني 28 سي الميليو المداقي خدمه 28 سي ان اكزومبل 28 نكيني ذا القيس يطفى ونمتيز من 25 مي 25 دروس باسكو ديجا الكتان سي دو ساتان تنجبه دارا دونك فكمت لا مونش تسمغرمت شويه دونك نكذاكي خدمه 28 طراسي اون ليني. لا لونغور ينس نخمغاس 45 ونمثي كل يوم زعما تخدم 45 50 كل يوم شحال زعما تخدم 35 دومي مونش نا زعما نخدم تاعي كل مونش نورمال غتصب مثل 10 التراسيم اون ليني إذا قالت ليميتي مثل لا لونغور لا مونش كنت نكني نخدم غاس 45 يسخدمها هاد ليميتي مثل شحال صف كي مثل داكيا لا لارجور لا مونش نخدم غاس 20 نا 22 سي ما خيراتو غا 20 ومن بعد الطراس داكي تخدم تنصفا داكي تاع الماستيس هاد فورم 1
ذاك تفغمت تسعة، ذاك تصبمت تسعة، هاديك شممت تسعة ذاكي. أبرا تراسيمت لامونش. لا لينيا كاع تخدم هكا. بالنسبة ل لامونش صراحة سميت لامونش تعرف. بالنسبة ل بوغ لامونش درت 28 من الميليو حتى لهنا، درت 28 تراسيت اون ليني. لا لونغور طول تاع الكم ولا لامونش درت له 45. نتوما تقدروا ديروا 50 ولا 35 وكل وحده كيفاه تحب لامونش لا لونغور تاع لامونش. تقدروا ما ديروا كاع ما ديروش كاع لامونش. نحدد لا لارجور العرض تاع لامونش. هنا درت 22. نتوما ديروا تقدروا ديروا بون. انا درت 22 من النقطه هذه حتى لهنا. درت 10 سنتيمتر وطراسيت اون ليني. خرجت درت الميليو هنا وخرجت ب1 سنتيمتر. هنا دخلت ب 1 سنتيمتر وطراسيت لامونش. ومن بعد نكوبيها. هذا بالنسبة للكم ميثود الكم أو لامونش. فوالا.